السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات معي من عبد الله. وسؤال هندسة من ألمانيا. أوجد قياس الزاوية الحمراء في المثلث. معنا هنا مثلث A B C. غير معلوم أي طول من أطوال الأضلاع الموجودة للمثلث، لكن في القاعدة عندك هنا A B. هنا في معلومة إن في اتقسمت لجزئين متساويين تماما، يعني هنا لو قلنا إن النقطة هذه M هيكون هنا AM دي بتساوي MB. طيب وعندي هنا في زاوية موجودة لأن هنا من CCM هنا في قطعة مستقيمة على AB. هنا قسمت لي المثلث إلى مثلثين، في الداخل مثلث آخر هنا اللي فيه الزاوية الحمراء ACM. هنا في ألفا المطلوب إيجاد قياسها وفي زاوية 45 درجة، وفي مثلث آخر موجود معانا CBM في زاوية فوق C 15 درجة. طبعا المطلوب إيجاد الزاوية الحمراء. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. هنبتدي من عند النقطة M. الزاوية M هنا كاملة، هنا دي كلها كاملة، بيكون عبارة عن زاوية مستقيمة مجموعها بيكون 180 درجة. يعني إذا 180 درجة ناقص 45 درجة هيساوي معانا 135 درجة، ويبقى هنا الجزء ده الزاوية دي ب135 درجة. وهنا هنبتدي ان احنا نستغل موضوع هنا ال MB دي بتساوي X طول معين احنا لا نعلمه، لكن احنا عندنا في مثلث هنا موجود معايا اللي انا هحدده باللون الاصفر. هذا ده مثلث، واي مثلث بيكون مجموع زواياه بيكون 180 درجة. طب انت عندك زاويتين 15 و135 يعني مجموعهم 150. نطرح 180 ناقص 150 يبقى اذا الزاوية دي هتكون مجموع قياسها 30 درجة. ومن النقطة M هنحاول ان احنا نعمل هنا قطعة مستقيمة ام دي بتكون بتصنع زاوية أخرى 30 درجة عشان يكون معاك هنا في الضلع ده يساوي الضلع ده اكس، يبقى مثلث متساوي الساقين كما نرى. فأصبح هنا ده مثلث متساوي الساقين، هنا اكس وهنا اكس، فبالتالي هنا 30 هنا 30. طيب الجزء ده 30 30 يبقى 60، يبقى المفروض الزاوية اللي هنا دي هتكون كام؟ نطرح 180 ناقص 60 يعني إذا الزاوية اللي هنا دي هتكون 120 درجة، وبالتالي الزاوية اللي الجزء ده هيكون 15 درجة. لأن طبعا أي مثلث بيكون فيه الضلعين متساويين يبقى إذا زاويتي القاعدة بيكونوا متساويتين زي بعض تماما. وطالما ان دي 15 ودي 15 يعني اذا زاويتين القاعدة مالهم متساويين، يبقى ده مثلث متساوي الساقين. يعني لو هنا اكس يبقى اذا اطلع من كده ان ايضا هتكون السي دي بتساوي هي كمان بتساوي هنا اكس، وان الزاوية دي كاملة. هنا الزاوية دي هتكون كاملة زاوية مستقيمة، فبالتالي دي 30 يبقى الزاوية دي كاملة هنا هتكون 150 درجة. ومن هنا هنوصل ال AD، هنوصل ال AD، فهينشأ لنا المثلث اللي أنا مظلله أو محدده هنا بالإطار الأصفر ADM. طيب هنا دي 15 ودي 45 يعني إذا الزاوية دي كاملة هتكون كام؟ 60 درجة. يبقى هنا الزاوية دي زاوية M هنا داخل المثلث اللي متحدد بالإطار الأصفر هتكون 60 درجة. وهنلاحظ حاجة ان الدي ام بيساوي اكس وان الاي ام بيساوي اكس، يعني في الحالة دي ان المثلث ده عبارة عن ايه؟ متساوي الساقين. يعني اذا زاويتين القاعدة بيكونوا مالهم متساويين، يعني اذا الزاوية دي بيكون هنا دي كده 60، يبقى اذا مجموع الزاويتين دول 120 وهم لازم يبقوا متساويين، يبقى دي 60 وهنا دي 60 درجة. تمام. طيب يعني افهم من كده اما طلع بقى والزاويه دي اصلا 60 يبقى اذا ده اصلا الاي دي هيساوي هو كمان اكس، يبقى يكون المثلث ده مثلث متساوي الاضلاع بهذا الاستنتاج الاخير.
وبالتالي الزاوية دي كانت 60 وكاملة كانت دي 150، يبقى إذا نطرح ال 150 من 60، يعني الزاوية دي هتكون زاوية مالها زاوية قائمة 90 درجة. الزاوية اللي موجودة هنا 90 درجة. ولو جينا إن احنا ننظر للمثلث اللي أنا محدده ده هنا بالإطار الأخضر اللي هو المثلث ACD، تجد إن أنت عندك هنا دي هنا في الضلع ده X والضلع ده X، يعني ده مثلث متساوي الساقين. وطالما متساوي الساقين يعني زاويتين القاعدة بيكونوا مالهم بيكونوا متساويتين. وكمان المثلث أصلا قائم، الزاوية دي طلعت 90 درجة بالحسابات هنا الموجودة معانا. فبالتالي إذا هنا 90 180 ناقص 90 يعني الزاويتين دول مجموعهم 90 درجة، ولازم يبقوا متساويين، يعني 90 تقسمها على الاتنين يعني إذا 45. يعني أفهم كده إن الزاوية دي بتكون 45 درجة، والزاوية دي مجتمعة هنا كلها كده بتكون 45 درجة. طيب كلها 45 درجة، أنت عندك منها هنا جزء ب15، يعني إذا إحنا عايزين بقى نحسب الألفا، يبقى الألفا زائد ال15 هنا هتساوي ال45 درجة. يعني إذا قياس الزاوية الحمراء اللي هي زاوية ألفا بتساوي هنا معانا ال45 ناقص ال15 هيكون بتساوي 30 درجة، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.